شوفوا الاخوات، الخوت اللي عندهم مشاكل في الجهاز التناسلي، بالنسبة للرجل وبالنسبة للمراه، هاد ال cordyceps هذا واخا داير الثمن، قالك الصحة ما عندها ثمن، راه كتمشيو للطبيب كتخسروا الزبيب ديال الفلوس. هاد ال cordyceps كيصلح مزيان الجهاز التناسلي، الجهاز التناسلي اللي عنده مشكل حريق البوله، اللي عنده الحجر في الكلاوي، اللي عنده الحجر في النبوله كيكون بحال التراب، كي عنده الالام، اللي عنده les kystes عند العيالات كيكونوا عندهم في القرون، اللي عندهم les kystes. بتجربتي كان عندي kyste انايا وطاح ليا، و كتكون حتى ديك الكرات، كيكون واحد الكرات في الوالدة كينقي الجهاز التناسلي عامه. ملي كتاخدوه هو عندك واحد العصير تيكون تا هو معاهم، مرة اخرى نوريه لكم، ولا بحثوا عليه ودخلوا جوجل وبحثوا على cordyceps. حتى الناس اللي عندهم جهاز تنفسي، حتى الناس اللي عندهم جهاز تنفسي الرئتين، اللي عندهم الضيقه راه مزيان ليهم هاد الفطر ال cordyceps. بزاف الناس هو تيبقى مكملات غذائية وفيهم شفاء، حيت ملي تنقولوا لهم دواء راه ما كيبقاش، لان الدواء فيه السموم وهذا كيداوي، هذا كيتقدر بالذهب. cordyceps هو اغلى واحد في الشركة ديال DXN. هانتوما الشركة هي الشا تشريوه في محل ديالو، راه كيتقدر بالذهب. هذا كيجي من ماليزيا، هذا كيجي من ماليزيا، راه كاين في المراكز ديال الدار البيضاء، في المراكز كاع في المغرب بزاف، راه تبارك الله شي 30 مركز اللي ولا كاين في سميتو في المغرب واوروبا كاين موجود، في سميتو في الدول العربيه، فين ما مشيتو غادي تلقاوه، راه مخير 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 بزاف هذا. المهم بنات، انتم اللي باغي ينقي راسو الطبيب بصح دوزو، ديروا l'échographie، ديروا عرفوا اش عندكم، ديروا التحاليل، ديروا كل شيء. هو من الانسان اللي ياخذ دابا هاد ال cordyceps يشرب عليه الماء مزيان باش يقدر يعطي واحد النتيجة مزيانه. هذا ننصحكم به بزاف بزاف بزاف. هانتوما شفتو كي داير السمية ديالته cordyceps.